كاين الشعبي. شكون اللي كان يغني الشعبي؟ رحمه الله، الاول اللي بدا في الشعبي هو حسين السلاوي. راسي وما داز عليك وباقي صافي. شكون اللي كان في الشعبي؟ كان شي شعبي؟ ما كانش الشعبي في المغرب. كانوا البريولات، غنيوات des 3 minutes، 4 minutes، ملحنين يهود مغاربة والجزائريين، وكانوا كيجيو من الجزائر داك الاغاني، كيجيو المغرب بحال دور بها الشيباني ولا بحال هلا الليلالي. كانش الشعبي، ما كان. تمشيو لتاريخ تطوان غتلقاو تما الاسماء ديال الجزائر ديال بحثوا في تاريخ تطوان غتلقاو العائلات الجزائرية مكتوبة عند الاستاذ بن داود. بن داود، محمد داود. والقايمه وبن شطاب، شتي. واول واحد اللي دخل العود لتطاوين هو ولاد بن عبد اللطيف. هادو ولاد بن عبد اللطيف عندهم الزاوية ديالهم او عندهم الشيخ ديالهم هو في العاصمه. هادو Grand échange بين l'Algérie et le Maroc. كاين بزاف هما ديال الاغاني حتى هما اللي هما كنغنيهم في العراسات، بحال الزين اللي عطاك الله. شحال من واحد كيسحبوا واش مغربيه، هي اغنية جزائريه. صافي صافي صافي، دابا ما غتبقاش تهضر معنا سالينا كاع. هي الطرب الغرناطي يعني هي مستحدثة في المغرب، وأنه معروف في المغرب بالدزيري أو الجزائري، يعني أصل التسمية. المغاربة تسمية هذا التراث بالدزيري هو ناتج عن تأثير الجزائر في المغرب، في تأثير الجزائر في المغرب من خلال بعض المعلمين الذين كانوا يتوافدون على المغرب، وخصوصا من تلمسان مثلا. يمكن ان نستحضر هنا علما وهو محمد بن غبريط، قدم الى المغرب في العقد الثالث 1923، 24، 25، واسس مدرسه لتعليم الطرب الغرناطي في الرباط، وهذا شكون هو احسن واحد غنى الراي في التاريخ؟ واش الشاب خالد، الشاب مامي، الشاب حسني ولا الشاب بلال؟ في هادو اللي ذكرت لك، شكون هو احسن واحد غنى فن الراي؟ شاب حسني. اولا لحقاش انا كنغني باللهجة ديال الراي الجزائريه، c'est tout à fait normal parce que le raï كيتغنى باللهجة الجزائريه. وباش يتاكدوا الناس، انا مغربي من وجده، ولكن بالنسبة ليا بحال بحال، حنا خوت، كي مغربي كي جزائري كي تونسي. تحية العالم كله. انا جزائري 100%. واش هذه راه باينه، كيفاش غنقولوا حنا اغنية الراي مغربيه؟ ما عندها حتى، يعني كما كنقولوا حنا بحكم المنطقة الشرقية كمدينه وجده وبركان، هادو قرابين الجزائر. وشحال هادي يعني ما كانش حدود بين المغرب والجزائر، déjà راه كان داكشي منتشر بزاف يعني واحد style بحال نقولوا حنا مثلا المغاربة كيغنيو اغاني خليجيه، نعتبروه حنايا اغنية خليجيه، c'est normal. الفن ما عندوش الحدود، اي فن يقدر يدخل من بلاد لبلاد، ولكن نبقاو نهضروا في الواقع، الاغنية الراي اغنية جزائريه. هادشي اللي خايف منه دابا مؤخرا هو ولينا جزائر، لينا جزائر، لينا جزائر، لينا جزائر. وهذه حاجة خطيرة جدا اللي بغيت ننصح بها الفنانين المغرب. انا ماشي كنصح، غير بغيت نقول لكم حافظوا، لان اللهجة المغربية راه هي اللي عطاتنا قيمه، فما نوليوش جزائر، مع احترامنا للفنانين الجزائر، بالعكس دولة عظيمة وفن عظيم والراي، ولكن المغاربة حنا ولينا كنشوفوا الانتاجات كلها ولات راي، فهذا خطر كيهدد الموسيقى في الاندلس، وعندها تاثيرات عثمانيه، مع انه احنا العثمانيين ما كانوش يحتلوا المغرب، ولكن بحكم انهم احتلوا الجزائر، بزاف ديال العائلات تركيا اللي كانت عايشه في الجزائر كانت هاجرت في الاحتلال الفرنسي الجزائر للمغرب واستقرت في تطوان. فتطوان كنجبروا فيها بزاف ديال العادات عثمانية وتقاليد عثمانية كتجسد بالخصوص في الطرز ديال تطوان اللي كيطرزوه على الحرير، وهي الطرز اللي كيتسمى التعجيره التطوانيه. عادة كتخدم على الحرير وكتخدم ب 11 ديال الالوان ديال الالوان الطبيعية على الثوب ديال الحرير، اللي عادة كيكون يا اما في الصفر يا اما في ال turquoise او في الموف. بالنسبة للحزام حتى هو طبعا جا من عنده تاثيرات اندلسيه. ودابا غادي نشوفوا هاد.